راني صابره معكم بزاف. اليوم غنفرقع الرمانه ونقول لكم داكشي اللي كديروه وكيخرج عليكم. سمعوني مزيان، راه خاصني نتبدل كل 3 السوايع، ماشي تبقاي مخلياني نهار كامل. راه ديك السخونيه والزمطه كتولي دار ديال الميكروبات وغتجيب لك الحكان والالتهابات. في الليل ديري فوطه ديال الليل، هاد الطويلة والعريضه، ماشي ديري وحده عادية وتنعسي بها 8 السوايع وتصبحي على الفطريات والريحه كتقلب الدار. وملي تبدلي الفوطه بدلي حتى السليبه لاله، راه كيكون فازك وعامر بكتيريا. راه البكتيريا غدوز الفوطه الجديدة وبحال ما درتي والو. وما تبقايش تخبيني في الطواليط، راه كنمص الرطوبة واخا نكون مسدودة في الميكا. خبيني في الماريو ولا في شي بلاصة ناشفه، راه غتستعمليني فازقه وتصدقي في السبيطار. وديك اللعيبة ديال ندير جوج فوطات دقه وحده حيديها، راه غدير لك الاحتكاك والطياب والريحه الخايبة. لبسي وحده وبدليها دغيا وسالينا من هذا الفيلم. وبعدي من دوك الفوطات اللي فيهم الريحه، راه كيديروا الحساسية والتهيوج. وما تشطريش، شري ماركة مزيانه ومعروفه، راه صحتك اغلى من داكشي اللي غتوفري. هاد الهضرة ماشي باش نحرجك، هادشي باش نحميك، حيت ديك البلاصة حساسة بزاف. بارطاجي هاد الفيديو مع صحاباتك وديري abonner باش ديما تستافدي.